السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نديرو مراجعه ديال درس الاعداد العقديه لي نومبر كومبلكس. قبل ما نبداو واول حاجه خاصنا نعرفو هي شنو هما هاد لي نومبر كومبلكس. داكشي علاش غنعتبرو هاد المعادله x كاري زائد واحد إيكال زيرو. غادي نحاولو نلقاو الحل ديال هاد المعادله. زائد واحد غادي يرجع لهاد الطرف غيولي ناقص واحد، x كاري كتساوي لنا ناقص واحد. x كاري عدد موجب ناقص واحد عدد سالب. ميمكنش يكون عدد موجب كيساوي لنا عدد سالب، اذا هاد المعادله ما عندهاش الحل في R. S est égal à l'ensemble vide. داكشي علاش تنشأت واحد المجموعه جديده اللي سميناها مجموعه الاعداد العقديه l'ensemble C. وفي هاد المجموعه هاد النوع ديال المعادلات عندهم الحل. هاد المجموعة كتميز بواحد العدد اللي سميتو اي، بحيث الاي او كاري كيساوي لينا ناقص واحد. هاد الاي او كار هاد الاي هذا هو العدد اللي غادي يحل لينا هاد المشكل ديال هاد المعادلات. الوغ هنايا الا رجعنا لهادي اكس او كاري غادي تساوي لينا ناقص واحد، حيت اي ناقص واحد هي الاي او كاري. هنايا x او كاري غادي تساوي لنا اي او كاري. الوغ الاكس كتساوي لنا اي و الاكس غتساوي لنا ناقص اي. اذا لا سوليسيون ديال هاد المعادله ولات من بعد فهاد المجموعه الاعداد العقديه ولات اي ناقص اي و اي. غناخدو معادلة أخرى. عندنا x أو كاري زائد جوج إيكال زيرو. حتى هاد المعادلة غنطبقو عليها نفس داكشي اللي شفنا في المعادلة الأولى. نجيبو هاد زائد جوج نجيبوها لهاد الطرف تولي لنا الإكس أو كاري كتساوي لنا ناقص جوج. هاد ناقص جوج هي ناقص واحد فوا جوج. ناقص واحد كما شفناها هي الاي او كاري، والجوج هي جذر جوج او كاري. اذا الاكس او كاري كتساوي لنا اي جذر جوج او كاري. الاكس غتساوي لنا يا اما ناقص اي جذر جوج او الاكس ايكال ا اي راسين دو دو. اذا لا سوليسيون ديال هاد المعادله هي ناقص اي جذر جوج و اي جذر جوج. كومبلكس نقدروا نكتبوه بثلاثه ديال الاشكال. الشكل الاول هي زد ايكال ا plus ib، بحيث A ou B appartiennent à R au carré. يعني A appartient à R et B appartient à R. و A هو الغيال دو Z و B هو الإيماجينير دو Z. A هو الجزء الحقيقي ديال Z و B هو الجزء التخيلي ديال Z. الصيغة الثانية هي Z est égal à R cosinus θ plus I sinus θ. الصيغة الثالثة Z est égal à R exponentielle Iθ. بالنسبة la représentation ديال هاد لو نومبر كومبلكس، هنايا غادي تكون لا بارتي ريال وهنايا غتكون لا بارتي ايماجينير. عندنا هذا هو لو نومبر كومبلكس z est égal à
plus IB. A هو إسقاط ديال هاد لو نومبر على لا بارتي ريال، و B هو الإسقاط ديال هاد لو نومبر على لا بارتي إيماجينير B. و هاد لونغل هذا هو لونغل تيتا، هو اللي كاين هنايا. دابا غنشوفو لي زوبيراسيون سور لي نومبر كومبلكس. عندنا سوا واحد لي دو نومبر كومبلكس z est égal à a plus ib، و z prime هي a prime plus ib prime. هادو جوج ديال لي نومبر كومبلكس تيل كو a و b كتنتمي ل r، و a و prime b prime كتنتمي كينتميو حتى هما ل r. عندنا z est égal à z prime كتعني بالله الغيال ديال z est égal à الغيال ديال z prime et imaginaire de z est égal à l'imaginaire de z prime. يعني بصيغة أخرى z شنا هي a plus ib est égal à prime plus ib prime كتعني حيث a b appartient à r au carré, a prime b prime appartient à r au carré. كتعني بالله a est égal à a prime ou b est égal à b prime. عندنا الأوبيراسيون الثانية هي الجمع ديال جوج أعداد عقدية z plus z prime تكون هي a plus a prime plus i b plus b prime. دابا لامدا فوا زد تيل كو هاد لامدا ابارتيان ا ار، واحد العدد نضربوه في عدد عقدي غتساوي لينا لامدا ا بلس اي لامدا بي. دابا الجداء ديال جوج اعداد عقديه زد فوا زد بريم est égal à a prime ناقص b prime زائد i a b prime plus b a prime. دابا إلا كان عندنا z est différent de 0 غنديرو المقلوب ديال z. 1 sur z est égal هي 1 sur a plus ib اللي غتساوي لينا a sur a au carré plus b au carré ناقص i b على a au carré زائد b au carré. التطبيقات الهامة نفس القواعد اللي كنا كنطبقوهم في ار كيعاودوا يطبقوا في سي، ما كاينش الفرق. بحال دابا الا خدينا زد 1 بلس زد 2 au carré هي z1 au carré plus 2 z1 z2 plus z2 au carré. D'abord z1 moins z2 au carré et il y a z1 au carré moins 2z1 z2 plus z2 au carré.
Z1 plus Z2 à la puissance 3 et Z1 à la puissance 3 plus 3 Z1 au carré Z2 plus 3 Z1 Z2 au carré plus Z2 à la puissance 3. Z1 moins Z2 Z1 au carré, pardon, moins Z2 au carré. هنايا Z1 au carré moins Z2 au carré هي Z1 moins Z2 fois Z1 plus Z2 Z1 au carré plus Z2 au carré هي Z1 moins IZ2 facteur ديال Z1 plus IZ2 Z1 à la puissance 3 moins Z2 à la puissance 3 كتساوي Z1 moins Z2 Z1 au carré plus Z1 Z2 plus Z2 au carré Z1 à la puissance 3 plus Z2 à la puissance 3 كتساوي Z1 plus Z2 fois le facteur Z1 au carré moins Z1 Z2 plus Z2 au carré. هادوما بالنسبة للمتطابقات الهامة نفس الحاجة اللي نفس العمليات اللي كيطبقوا في الآخ كنعاودو نطبقوهم هنايا في السي ابار بالنسبة لهاد العملية هادي Z1 plus Z2 au carré يعني هنايا بحال اللي درنا Z1 au carré plus moins I Z2 au carré حيتاش الاي او كاري هي موان والموا مع الموا كتولي بلس يعني هي هادي ودرنا وفاش عملناها جاتنا هادي زاد موان اي زد 2 بلس هادي زد 1 موان اي زد 2 فوا زد 1 بلس اي زد 2. دابا مرافق ديال عدد عقدي يعني لو كونجوغي دان نومبر كومبلكس. عندنا زد هو واحد العدد عقدي زاد كيتكتب على شكل A plus IB كيف ما شفنا. الوغ المرافق ديال هاد العدد زد هو زد باغ كنرمزو ليه بزد باغ بحيث زد باغ كتساوي A moins IB. هاد الزائد كتولي ناقص. هذا هو لو كونجوغي دان نومبر كومبلكس. دابا الا كانوا عندنا جوج الاعداد العقديه زد A plus IB و زد بريم كتساوي لينا A بريم plus I B prime. عندنا لو كونجوغي ديال زد بلس زد بريم هو يعني مرافق ديال زد لو كونجوغي دو زد بلس لو كونجوغي دو زد بريم مرافق ديال زد بلس مرافق ديال زد بريم. هاد الباغ هادي كنفرقوها الا كان عندنا لو كونجوغي ديال لاندا زد المرافق ديال لاندا زد هو لاندا فوا المرافق ديال زد. بالنسبه لزد على بويسونس ان مرافق ديال زد على بويسونس ان هو المرافق ديال زد على بويسونس ان. هاد الان عندنا الحق نخرجوها. بالنسبه المرافق ديال زد سور زد بريم كونجوغي ديال زد سور زد بريم كتساوي لينا لو كونجوغي ديال زد على لو كونجوغي ديال زد بريم. لو كونجوغي ديال واحد على زد بريم
هو واحد على الكونجوغي ديال زد بريم. عندنا زد بلس زد باغ، لو كونجوغي ديال زد هي الجوج ريال دو زد، و الزد موان زد باغ هي جوج اي ايماجينير دو زد. لو موديول ديال نومبر كومبلكس اولا المعيار ديال العدد عقدي. عندنا زد واحد العدد عقدي كيتكتب على شكل ا بلس اي بي. الموديول ديال زد كنرمزو ليه بهذا الرمز هذا، يعني بحال القيمه المطلقه، بحال الرمز ديال القيمه المطلقه اللي كيساوي لينا ا او كاري جذر ا او كاري زائد بي او كاري. هذا هو الموديول ديال عدد عقدي. بالنسبه الموديول ديال زد كيساوي ايضا غاسين ديال زد فوا زد باغ، يعني غاسين زد فوا المرافق ديال زد. الا كان عندنا واحد العدد عقدي اخر زد بريم حتى هو ابارتيان ا سي، زد بريم كتساوي لينا الموديول ديال زد فوا الموديول ديال زد بريم. الا كانت عندنا ان كتنتمي لان ايطوال، مجموعة الأعداد الصحيحة الطبيعية الغير المنعدمة، زد الموديول ديال زد على بويسونس ان هو الموديول ديال زد على بويسونس ان. زد الموديول ديال زد على زد بريم هو الموديول ديال زد على موديول ديال زد بريم، بحيث هاد زد بريم هذا خاص يكون ديفيرون دو زيرو. الموديول ديال 1 sur z هو 1 sur الموديول دو z، و z حتى هو هنايا ديفيرون دو زيرو. إلا كان الموديول ديال z كيساوي زيرو فكيعني بالله z كتساوي زيرو. الموديول z كتساوي واحد كتعني بالله غاسين ديال زد فوا زد باغ est égal à 1، كيعني بالله زد باغ كتساوي واحد، زد هي واحد على زد باغ. L'argument d'un nombre complexe. عندنا z un nombre complexe يعني z est égal à plus ip est égal à r cosinus θ plus i sinus θ. دابا شنو هو العمده ديال العدد العقدي؟ هو هاد الثيتا اللي عندنا هنايا، هاد الثيتا، وكنكتبو argument de z هي تيتا مودولو دو بي، و كوسينوس تيتا شنو هي ا سور المودول دو زد. كيما شفنا المودول دو زد هو غاسين دو ا او كاري بلس بي او كاري، و سينوس تيتا هي البي sur module de z et b sur racine de a au carré plus b au carré. D'abord, soit z' appartient à c. حتى الموديول دو زد كيساوي لينا حتى ار، اذا هنايا غاسي هي ا سور ار،
ou P sur R. Module de Z qui s'appelle R. Soit Z appartient à C au carré. Et maintenant, l'argument ديال Z هو l'argument de Z plus argument de Z'. Voici modulo de pi. Argument de Z sur Z', il y a l'argument de Z moins l'argument de Z' modulo de pi. L'argument de Z à la puissance n, il y a n arguments de Z modulo de pi. Argument de moins Z ou à l'argument de Z plus pi modulo de pi. L'argument de Z bar المرافق ديال Z وناقص argument de Z modulo de pi. Argument de 1 sur Z est égal moins argument de Z modulo de pi. دابا إلا عطاونا واحد العدد عقدي مثلا Z كتساوي A plus IB وقالوا لينا نحسبوا الكوسينوس تيتا و سين تيتا، شنو غنديرو؟ اول حاجه هاد العدد هذا كيتكتب على شكل R كوسينوس تيتا بلس I سينوس تيتا اللي هو A بلس IB. إذن هاد الأ هادي هي R كوس تيتا والB هادي هي R سينوس تيتا. إذن غنكتبوها هنايا الأ هي R كوسينوس تيتا R الR كوسينوس تيتا والB هي الR سينوس تيتا. alors le cosinus θ هي A sur R ou sinus θ est égal à B sur R. دابا الحالة الثانية ولا لاستيوس الثانية إلا كانت عندنا Z est égal à plus ou moins A. يعني لو كان الأول هي Z إلا كانت Z est égal à A تكون كتساوي لينا A كوسينوس زيرو بلس I سينوس زيرو. هذا زيرو ماشي تيتا. كوسينوس زيرو بلس I سينوس زيرو حيتاش الكوسينوس زيرو هي واحد والسينوس زيرو هو زيرو. إذن واحد في A هي A. إلا كانت Z كتساوي لينا ناقص A هي الأ كوسينوس بي بلس إي سينوس بي.
سينوس بي هو 0 والكوسينوس بي هو ناقص 1. إذا ناقص 1 فوا أ هي ناقص أ. دابا إلا كان زد كتساوي لينا بلوز أو موان إي بي. زد est égal IB لو كان الأول، يعني B cosinus pi sur 2 plus I sinus pi sur 2. cosinus pi sur 2 هو 0، sinus pi sur 2 هو 1، هي I فوا B هي IB. وزاد إلا كانت كتساوي لينا ناقص IB هي B cosinus moins pi sur 2 plus I sinus moins pi sur 2. sinus moins pi sur 2 هي moins I moins 1 مع moins 1 fois I هي moins I. إلا كانت الحالة الرابعة، إلا كانت Z est égal à plus ou moins A، c'est-à-dire le module de Z est égal à A. ولا كانت Z est égal plus ou moins IB، le module de Z كيساوي لينا B. دابا غنشوفوا لي زانتربريتاسيون جيومتريك، يعني التأويلات الهندسية بواسطة الأعداد العقدية. المتجهة AB أو الفيكتور AB هو ZB ناقص ZA، و AB بوحدها يعني بحال نقولوا المنظم هو الموديول ديال ZB ناقص ZA. دابا إلا بغينا نعرفوا مثلا واش جوج مستقيمين متعامدين ولا متوازيين، اول حاجه غادي نحسبوا مثلا عندنا جوج ديال المستقيمات، عندنا AB وعندنا CD. غادي نحسبوا هاد الرابور هذا ZA ناقص ZB على ZC ناقص ZD. هذا إلا خرج لينا كيساوي بلوز او موان أ، يعني خرج لينا بلوز او موان أ، غادي نقولوا بالله AB كتوازي CD. ولا خرج لينا ان نومبر ايماجينير يعني عدد تخيلي، غادي نقولوا بالله AB تعامد ولا est perpendiculaire à CD. دابا إلا قالوا لنا كالكولي لونغل، AB AC، يعني نحسبوا الزاوية ما بين AB وما بين AC. شنو غنديروا؟ أول حاجة غادي نعرفوها هي الزاوية ما بين AB و AC شو كتساوي؟ كتساوي لينا l'argument ديال ZC ناقص ZA على ZB ناقص ZA مودولو دو بي. هاد القيمة هادي غادي نحسبوها ناقص زد ا على زد بي ناقص زد سي، غادي نخرجوها هادي وغنحاولوا نكتبوها على هاد الشكل ار كوسينوس تيتا. فاش غنلقاو القيمه ديال هادي غنكتبوها على هاد الشكل ار كوسينوس تيتا بلس اي سينوس تيتا. وغادي نقولوا بالله هذا هو لارغومون. يعني شنو غنكتبوا ارغومون ديال
ديال هاد العدد هنايا هو تيتا مودولو دو بي. يعني بصيغة أخرى غنكتبو الزاوية ما بين AB و AC هي تيتا مودولو دو بي. حاجة أخرى، هاد الإغ هذا هو المودول، يعني المودول ديال زد سي ناقص زد أ على زد بي ناقص زد أ هو إغ. وشنو هو هذا المودول ديال زد سي؟ شنو قرينا؟ المودول ديال زد سي ناقص زد أ على زد بي ناقص زد أ هو المودول ديال زد سي ناقص زد أ على المودول ديال زد بي ناقص زد أ. يعني كنفرقوا هذوك لي مودول، يعني المودول كيساوي لنا المودول ديال زد سي ناقص زد أ على زد بي ناقص زد أ. شنو شفنا هنايا في البدو؟ شفنا بلاه ا بي كتساوي لينا المودول ديال زد بي ناقص زد ا. اذا المودول ديال زد سي ناقص زد ا هي ا سي، والمودول ديال زد بي ناقص زد ا هي ا بي. اذا ا سي على ا بي لقيناها كتساوي لينا اخ. دابا الا كانت اي منتصف AB، منتصف القطع AB كتعني بالله زد إي هي زد أ زائد زد بي divisé par 2. A و B و C و D كنقولوا بالله تنتمي إلى نفس الدائرة، أو لا مستقيمية، نفس الحاجة، أو مستقيمية كتعني بالله l'argument ديال زد دي ناقص زد أ على زد دي ناقص زد بي هي l'argument ديال زد سي ناقص زد أ على زد سي ناقص زد بي مودولو بي. دابا إلا بغينا نبينو الإزاحة اللي هي لا ترانزلاسيون، عندنا زد بريم كتساوي زد بلس زد او، وهاد الاو هذا هي المتجهة ديال الإزاحة، متجهات الإزاحة. هاد الاو هادي كتكون معطية عندنا، والزاد هو اللي كنقلبو عليه، زد بريم هو اللي كنقلبو عليه. بالنسبة للدوران لا روتاسيون زد بريم هي اكسبونونسيال اي تيتا زد زائد زد اوميغا على مضروبة في واحد ناقص اكسبونونسيال اي تيتا. هادو كيكونوا معروفين، زاوية الدوران والاوميغا. دابا التحاكي اوموتيتي
زد بريم كتساوي ك زد زائد زد أوميغا ديال مضروبة في 1 ناقص ك. هاد لي كاركتيرستيك ديال الازاحه والدوران والتحاكي كيكونوا معطيين. حنايا كيبقى لينا نعوضوا كل حاجه بالقيمه ديالها ونحسبوا الزد بريم ديالنا. لا فورمول دو موافر. دابا الا كان عندنا عدد عقدي زد égal à a plus ib. z à la puissance n هي a plus ib à la puissance n هي r cosinus θ plus i sinus θ à la puissance n. هاد ال r غنخرجوه هي r à la puissance n cosinus θ plus i sinus θ à la puissance n. هنايا فاش كنوصلوا لهاد لو ستاد يعني بلا هاد الصيغه ديال الموافر غادي نحبسوا، ما غاديش نلقاو كيفاش نديروا نخدموا هاد العمليه سورتو فاش كيكون هاد الان كبير بزاف، يعني غنلقاو مشكل فاش نخدموه. اذا كتجي لينا هاد الصيغه ديال الموافر باش او لا فورمول دو موافر باش كتبسط لينا هاد العمليه. يعني شنو كتقول لينا هاد الصيغه ديال الموافر؟ كتقول لينا زد على بيسونس ان غادي تساوي لينا ار على بيسونس ان، هادي غتساوي لينا كوسينوس ان تيتا ان فوا تيتا بلس اي سينوس ان تيتا. يعني هاد الان هادي غادي تدخل هنا وغادي تدخل هنا وغادي تحيد من هنا، وهذه هي الصيغه النهائيه ديال زد على بيسونس ان. لير ولا فورمول دو لير عندنا جوج. عندنا الاولى ريلاتيف للسينوس، سينوس تيتا هي اكسبونونسيال اي تيتا ناقص اكسبونونسيال ناقص اي تيتا سور دو زي. هاد الصيغه هادي كتمكن لينا ننتقلوا من سينوس من الصيغه تريغونوميتريك ديال السينوس ولا الكوسينوس ليكسبونونسيال و فيس فيرسا. اذا هنايا كتساوي لينا اكسبونونسيال اي تيتا ناقص اكسبونونسيال ناقص اي تيتا غتساوي لينا جوج اي سينوس تيتا. الفورمول الاخرى ريلاتيف للكوسينوس تيتا شو كتقول؟ كتقولنا الكوسينوس تيتا كتساوي لينا الاكسبونونسيال اي تيتا بلس اكسبونونسيال ناقص اي تيتا ديفيزي بار دو اللي هي اذا اكسبونونسيال اي تيتا بلس اكسبونونسيال موان اي تيتا كتساوي لينا 2 كوسينوس تيتا. هذه كانت واحد لا ريفيزيون اللي شامله على الدرس ديال الاعداد العقديه. بالنسبه للفيديو الجاي ان شاء الله غادي نحط فيه تمارين ديال هذا الدرس هذا، وكنتمنى تكونوا استفدتوا في هذا الكور، وما تنساوش ديروا ابوني لاشين باش يوصلكم الجديد ديال لي فيديو.